اليوم خممت l'initiative هذه باش نمشي من تبسة حتى لوهران. مسافة راح تكون 1066 كيلومتر، مرور ب 11 ولاية، مدة 25 يوم. صافي نهار 26 نكون إن شاء الله مع الافتتاح تاع لعبة البحر المتوسط.